الشعب ديالهم باش يبقاو منعسين ودايرين ليه الكالما ومديرين ليه واحد كيبقاو غامقين عليه، ناري المغرب، ناري المغرب دار لينا، ناري المغرب علينا، ناري المغرب غيديروا لينا، ناري داروا لينا. شوف، هذه السياسه. هادشي اللي هادشي السياسة فاشله، هادشي راه عبر التاريخ. المهم شنو هو السرقة ديال الثروات؟ لا لا، ما عبر التاريخ هادشي كاع ما بقى كاين سميتو هادشي. واحد الوقت كلشي غادي يتعرى، كلشي ما كاينش. اشنو هو المشكل؟ المشكل انت طارح مشكل ما فيه، انت طارح مشكل لنفسك، كتهضر على، كتجبد ملفات انت déjà عارف راسك خاسر فيها، كدير عندك معطيات غلطه مغلوطه، عندك اعلام غلط كيغلط نيت المجتمع، عندك اعلام فاشل، surtout الاعلام الرياضي. حنا نتكلموا على الاعلام الرياضي. الاعلام الرياضي تصور كيتكلم على مقابله وكيعرف بان خاسر، وكيتكلم بواحد الاسلوب اللي كتشوفه انت كيبان لك بان هذاك هو الجهل اللي تكلم عليه هذاك الاخ، هذاك الجهل. الجهل ديال ابو جهل. الجهل ديال ابو جهل. شنايدر ياك؟ شنايدر. شنايدر واحد. الله الله، حكيم حكيم. لا، الدراري اليوم بينوا لينا على البراعه ديالهم وداك الشيء. حكيم وطلحه ابو صار قال لك الحاج الله لا تدع الكلاب تنبح وراءك بحجة القافلة تسير. الله الله، اركن القافلة ولقن الكلاب درسا ثم واصل المسير. oui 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 oui. كاين الابداع هذا الشيء. لا لا، الابداع. وجاوبوا عاشور السلاوي، قال لي اصحاب القصائد الشعرية راكم كثار اليوم. لا لا، ال niveau طالع شوية اليوم. لا لا، مزيان مزيان. قال لك اسمع مزيان. قال لك واحد خويا عادل، الحاج راه عالم وانت والله تضاليم. اش بغى عندك اخويا؟ اش بغى عندك؟ كاينه كاينه.